واش هي الاكلة اللي تعرف طيبها انت؟ نعرف كلش. واش كلش؟ اللي يقول لك نعرف كلش، كيش تعرف كلش زعما؟ قول لي واش تعرف كلش، فهمني. كاين بزاف حوايج. مثلا اعطيني مثال. الحاجة اللي نتشهاها نخدمها، ما عنديش مشكله. صح. تعرف طيب الطعام، شخشوخه، الزفيطي، كاع هادو سيدي. نعرف ناكل كذلك، نعرف نذوق كذلك. هذه مليحة تاني. هذه تاني. voilà، الشيء المليح c'est que بهذا الغوبو 5 5 وحنا طحنا. سريع سريع ما شاء الله. سريع سريع.